دائما اختار الشخص الصحيح. علاش؟ دير حسابك بلي نتايا كي تكون تحوس على واحد ولا واحد يعاونك ولا واحد تكون معاه داخل علاقة، ولا اي شخص ولا اي طفله تكون معاه داخل علاقه، شوف الانسان هذاك اللي يحبك، شوف الانسان هذاك اللي يلوس عليك، شوف هذاك الانسان اللي يمد لك واش تحب، شوف هذاك الانسان اللي يعطيك قيمه، اللي يعطيك احترام، اللي يعطيك سعادة في الحياة ديالك. كي تكون معاه يمد لك l'énergie، كي تكون معاه يمد لك la motivation باش تقدر تحقق احلامك، باش تقدر تستمر، باش تقدر دير بزاف الصوالح. تسمى ماشي تختار الشخص هذاك السيء وتبدا تقول يا ليتني وعلاش دخلته في حياتي وعلاش درته، وتبدا تندب. وكي تدخل هذاك الانسان في حياتك تبدا تقول علاش دخلته وهكا وهكا، تبدا تصيب بزاف اسباب وامورات. دائما اختار الشخص الصحيح، دائما اختار الشخص هذاك اللي يونسك واللي يعطيك سعادة واللي يعطيك ارتياح واللي يعطيك motivation. هذاك هو الشخص الصحيح اللي يستاهلك. اذا عندك صديق كيما هذا ولا صديقه كيما هذه، donc طاقية.